محطة في وسط مدينة أنتورب العاصمة التجارية للمملكة البلجيكية. محطة أنتورب التي يطلق عليها اسم كاتدرائية القطار نظرا لحجم المبنى الرئيسي الهائل، حيث تتميز بواجهتها الرائعة المكونة بخليط من الحديد والزجاج، وتعتبر من أكثر المحطات ازدحاما في وسط أوروبا، وهي الشريان الرابط لكبرى المدن الرئيسية، حتى أنها سميت بالتحفة القومية. عن سر وحيوية المحطة تابعوا معي هذا التقرير. صنفت محطة أنتورب المركزية للقطارات بالمملكة البلجيكية لتكون أكثر المحطات جاذبية لعام 2014، ويقصدها سنوياً حوالي 1,600,000 زائر. تعد محطة أنتورب مزيجاً انتقائياً من التصاميم المعمارية، إذ لا تتبع نمطاً معيناً، فتجد فيها القبة الواسعة المصنوعة من الزجاج والفولاذ والحديد، وأنواع مختلفة من الرخام والحجر. صممها لويس ديلي كانشري، وافتتحت عام 1905، وتعتبر المحطة مكاناً للأعمال الهندسية المعقدة بينما هو جديد وقديم، وتشكل عامل جذب بحد ذاته، إذ تعد من بين أبرز المباني المصممة بشكل معماري متميز، وتشتهر بسقفها وهيكلها المعدني المؤلف من 8 مسارات منحنية، بينما تشكل مع السقف شكلاً متوازياً يمثل نفقاً غارقاً في الحيوية، علاوة عن الألوان الزاهية العاكسة على التصاميم الداخلية الرائعة والطراز المعماري الفريد والتماثيل المرصعة بالذهب الخالص. تعتبر محطة أنتورب كأحسن محطة من حيث سهولة الحركة والجاذبية وجمال الانسيابية، والسير بداخلها يعطيك فسحة من التأمل لبراعة التصميم والتركيب الهندسي والديكور المثالي. يقدر عدد الرحلات اليومية إلى ما يزيد عن 450 رحلة يومياً في كل الاتجاهات الأوروبية والمحلية، وتتوفر المحطة على ساحة انتظار فريدة من نوعها، بالإضافة إلى المكتبات والأسواق ومكاتب خدمات دولية. يجري حالياً توسيع مساحتها وإدخال تجديدات غير عادية عليها لتكون الأولى أوروبياً.